الله يا ربي، أنا أشكر يا ربي. أنت سامح لي بضيقة، كتر خيرك. سامح لي بمرض، بشكرك عليه، عشان ليا إكليل. أنا مسكين يا ربي، وعايزك أنت تبشرني بكلام طيب، بكلام حلو، بكلام يعزيني وبشر المساكين. ده عملك يا ربي، وده رجائي فيك. أنا مستني كلمة منفعة. أنا جاي الدير من آخر الدنيا وتعبان ومسافر علشان أنت تعزيني بكلمة منفعة. أنا مسكين يا رب، وأنا مستني هذه البشارة. خليني زي العازر وقول لي استوفيت بلاياك على الأرض، عشان أطلع مصفى أمامك في السماء يا رب. أنا راضي بالمرض اللي أنت بتجيبهولي، بس اديني النعمة واديني قوة على احتمال هذا المرض. أنا راضي بالظلم، أنا راضي بالدين، أنا راضي بالتجربة. ما أنت قلت أنا أجرح وأنا اللي بعصر، أنا بسحق ويداي تشفيان. أشكرك يا ربي إنك أنت مهتم بيا وجعلتني مع المساكين. عشان كده أبونا بيقول في الأشية: يا رب بارك إكليل السنة بصلاحك من أجل فقراء شعبك، من أجل الأرملة واليتيم والغريب والضيف. إحنا كلنا ضيوف على الأرض، كلنا غربة يا رب. إحنا كلنا فقراء، محتاجين إن أنت تغنينا يا رب، محتاجين إنك تعمل معانا يا رب. يسوع المسيح، خلي العبارة دي ليا أنا بالذات، وبشر المساكين يا رب. أنا واحد من المساكين مستني تعزية. أنت قلت يا رب: عند كثرة همومي في داخلي تعزياتك تلذذ نفسي، على لسان عبدك داود النبي. ايه كمان يا ربي؟ ايه التاني اللي انت عملته؟ انا جاي اشفي منكسر القلوب. الله الله يا ربي، اشفينا يا ربي، اشفينا من امراضنا الروحية والجسدية والنفسية. كلمة معزية جدا كلمة اشفي، كلنا محتاجين الشفاء. ابونا بيقول لك في الأشية: لانك انت هو شفاؤنا، رجاؤنا، قيامتنا كلنا. اشفينا يا رب، اشفينا من كل مرض يبعدنا عنك، اشفينا من مرض الخطية، اشفينا من محبة المال، اشفينا من محبة العالم. يندرج تحت هذه العبارة اشفي منكسر القلوب. كل انسان يا ربي قلبه مكسور، كل انسان تعبان، كل انسان متضايق. الحزانة عزيهم يا رب. انت قلت عن الحزانة: انا همسح كل دمعة من عيونهم. قلت: طوبى للحزانة الان لانهم يتعزون. كمان المظلومين يا ربي، انا عارف الظلم بيكسر القلب، وكمان الظلم بيبقى شديد المرارة على النفس لما بيكون من اقرب الناس لينا يا ربي. انت حاسس بينا يا ربي، انت لما جيت على الارض ظلمت، وعارف قد ايه الظلم متعب، قد ايه الظلم صعب على النفس. من فضلك يا ربي اشفيني، اشفي قلبي، اشفي الكسرة اللي موجودة جوايا يا رب. انت تحكم للمظلومين، وانا كل رجاء، كل امل، كل ثقة فيك انك انت هتشفي كسر قلبي وكسر نفسي يا رب. كمان الناس المضطهدة، الناس التعبانة اللي داود قال عنهم: الرؤساء اضطهدوني بلا سبب. انت قلت يا رب: تكونون مبغضين من الجميع لأجل اسمي. احنا بنحمل اسمك يا ربي، اسمك العظيم اللي قال عليه داود النبي: محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. طيب مسكوب هو اسمك. طب يا ربي الناس اللي بتذكر اسمك طول النهار يحصل لهم ايه؟ سلام عظيم للذين يحبون اسم الله، سلام عظيم للناس اللي بتكرر اسمك. اشفينا يا رب نحن المنكسر القلوب. تكونون مبغضين من اجل اسمي. احنا حاسين بالضيق وحاسين بالتعب، والشيطان بيضغط علينا، والتجارب بتؤلمنا، والامراض محيطة بينا. بنشوف امراض جديدة ما كانتش موجودة زمان. مد ايدك يا رب، المس قلوبنا، حول هذه القلوب الصعبة الى قلوب لحمية تحس وتشعر بكلامك الجميل يا رب. اشفي منكسر القلوب. انت قلت يا ربي: في العالم سيكون لكم ضيق. ده النصف المظلم من الحقيقة. العالم كله ضيقات، لكن النصف المضيء: ثقوا انا قد غلبت العالم. منتهى الرجاء، منتهى الجمال انك انت تقول: ثقوا انا قد غلبت العالم. طب يا ربي انت غلبت العالم، انا دخلي ايه في الموضوع؟ انا غلبت بيكم، غلبت فيكم، غلبت معاكم، انا خدت جسدكم،
صرت في الهيئة كإنسان. أنا بحبكم، أنتوا إخواتي، أخبر باسمك إخوتي. ثقوا أنا قد غلبت العالم. طب أنا مش قادر يا رب، المرض تعبني، مش قادر أتحرك من على السرير، ماليش حد بيسأل عني، ولادي سافروا والناس كلها اتخلت عني. داود بيقول لك أبصرت عن اليمين فلم أجد من يعرفني، ضاع المهرب مني. لكن يرجع يقول أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. نجيني من الذين يضطهدونني لأنهم اعتزوا أكثر مني. أنت يا رب بتشفي منكسر القلوب. اشفيني يا رب، اشفيني. لما أكون مريض أروح لمين غيرك؟ أنت اللي تشفيني يا يسوع. أركع وأصلي لك.